La classe des mères, en fait, est une activité qui consiste à organiser au profit des femmes enceintes, donc des mères, une série de leçons. L'objectif visé à travers la classe des mères, c'est profiter de cette rencontre avec la femme enceinte, profiter de sa présence pour renforcer ses connaissances dans plusieurs domaines. L'un des domaines prioritaires, c'est bien entendu tout ce qui est nutrition. Il faut que cette femme enceinte puisse se nourrir convenablement pour qu'elle puisse subvenir à ses besoins et subvenir en même temps aux besoins du fœtus qui est dans son ventre. Cette femme doit aussi faire attention à tout ce qui est hygiène. Il faut que la femme puisse s'entourer de maximum de précautions pour éviter la survenue de maladies génitales, entre autres. À chaque contact avec cette femme ou avec l'ensemble des femmes qui suivent la classe des mères, il y a un thème qui est développé en vue de renforcer, comme je l'ai dit, ses connaissances pour que sa grossesse puisse évoluer de la manière la plus optimale possible. C'est une expérience japonaise que nous avons importée et qui a donné de très bons résultats au Japon. Et nous l'avons testée avec, bien entendu, des résultats très encourageants. Et au vu de ces résultats, nous, le ministère de la Santé, a décidé de la généraliser à l'ensemble des formations sanitaires qui reçoivent les femmes enceintes dans notre pays. عندي دابا 5 شهور. مولي طويلة عندي 5 شهور. ولدتك الأولى؟ دائما نقولوا واش الولدة الأولى ولا الثانية؟ من عندي 7 شهور ولدت الثانية. العادة ديالي عندي 9 شهور ولدت الثانية. سنة عندي 4 شهور الولدة الأولى. الولدة الأولى مزيان. ولدت الصغار عندي 8 شهور الولدة الثالثة. خوازيام. داودي ناوي 3 شهور الولدة الأولى. منين جست؟ الميسي أمين عندي 8 3 ديال الوليد 3 troisième grossesse. نسي حياة عندي 6 شهور وهادي الولدة الثانية. ثانية دوزيام. الولدة الأولى. لا شحال حملت 7 شهور. الولدة الأولى منين جست؟ سنة 8 شهور الولدة الأولى. سميرة الثالثة. الولدة الأولى 7 شهور. منين جست نسي؟ ولكن بما انه كاين نتوما شي وحدين جدادين ما حضروش معنا ديال 3 شهور غادي ندير لكم واحد الملخص باش تعرفوا شنو دازكم. هذا اول حاجه غادي تجي للسبيطار بطبيعه الحال هي وراجلها او هي بوحدها او هي وشي حد. اول حاجه ملي غادي تدخلي عندنا كنشوف لكم تنطلب لكم تحاليل. كنشوفوا التحاليل اللي فيها السكر اللي فيها النوار واللي فيها هذا فصيله ديال الدم عندها ناقص. هاد الثلاثه هما اللي كينقصوا لنا عدد الوفيات او كيزيدوا. هذه هي الهدف ديالنا ديال قسم الامهات. هاد المراه هذه خصنا دابا ان شاء الله تولدوا كلكم بخير وعلى خير، ما نوصلوش لهاد المراه هذه. شكون هي هذه؟ هذه اللي ما كتعيش، اللي ولدته كيتدفن، وهي كون كانت تبعات الاعمار بيد الله، ولكن كون كانت تبعات غتلقى الاسباب علاش ما كتعيش هاد المراه شحال خصها تشاف من مره في الحمل؟ خصنا نشوفوها في 3 شهور، في 6 شهور وفي 8 شهور باش هكا كنظموا الزيارات. كاين العيالات اللي تخصهم يتشافوا اكثر من هاد المرة. شكون هما هادو هما لي الطونسيون، هما اللي كيوصلوا لهادي. وهذا الشيء الا تبعتوه معنا تبارك الله حنا مشينا مزيان ونقصوا العدد، ما بقاش العيالات تيموتوا في الولاده ونقصوا بزاف العدد ديال الوفيات الاطفال وكلشي ولا كيجي ولد عندنا، ما بقيناش كنشوفوا الولده في الدار. شنو هي العلامات الخطر اللي خص المراه تجي مستعجلا للسبيطار؟ المراه اللي جايه الحريق بزاف في كرشها، يا شحال من وحده كتجي الحريق تقول لك راه كيتربى لي بالحريق وهي راه كتحمل في القرن، وإلا حملات في القرن شنو هذاك راه خطر كبير بالنسبه ل3 شهور الاولى. شنو كتطلق
الله يسر الوالده. المراه غير دوز بالدم يا 3 شهور الاولى يا الثانيه يا الثالثه، ماشي عادي. الدم دوز بها المراه كتبقى لها 3 شهور تيكون اما عندها قضيه خسران غادي تخسر، كانت 3 شهور اما عندها الخلاص معرض، اما شي خطر اخر من غير داك الشيء، اما شي طونسيون طرا، اما شي حاجه اللي ماشي عاديه. دازت بشيمه ماشي عادي، خضر الا كان بحال دابا عندها 6 شهور راه اذا بنادم راه هو ميت ولا راه هو سخان في كرشه ولا شي حاجه طاريه تلقى تسقيه قبل الوقت. عندك النفخ طونسيون البوله، هاد 3 الحوايج خطر كبيره كدير واحد الحاجه تنقولوا لها بالفرنسيه توكسيميغرافي، ديك تدير ديك كريت ديال الكريز وداك الشيء هذاك راه ماشي رياح، هذيك راه المراه مسكينه في واحد الحاله ماشي هي عاديه. ولهذا في الضوء منين توصل المراه ل3 شهور الثالثه اي حاجه حسات بها ماشي عاديه تجي. بنادم ما بقاش يتحرك مزيان في كرشها تجي للسبيطار. ما عندناش كلشي، ما عندناش الامكانيات كامله. كنشرحوا لكم المراه اللي عندها لا طونسيون طالعه ما يمكنناش نقبطوها هنا، المراه اللي تعدى الوقت ديالها بزاف ما يمكنناش نقبطوها، المراه اللي عندها الولد عيان وسخفان ما يمكنناش نقبطوها، المراه اللي عندها الحكاك ديالها شويش دويقين من التحت ما يمكنناش نقبطوها، اللي عندها هكا بالمصران سبق، اللي عندها الخلاص هابط. شحال المراه خصها دير من الجلبه في الحمل ديالها؟ 5. واللي دايره 5 وخرجت تولد عاوتاني شحال تزيد؟ ما تزيدش. برافو يلاه سطع عليها برافو. لو قلنا لكم يعني ما تنبلغوش غير لكم نتوما فقط، نتوما تبلغوا نعطيو دروس تستفتوا درس دوك الناس اللي بحال دابا شي وحده حامله حداكم ولا هذه ولا كان تقول لها تجي وتفهمي لها هاد المسائل اللي فهمنا لك باش حتى هي تعرف شنو كاين اللي هذا. شحال وحده انت تبقى تدار ليها في الدار ما كتجي. Ici à Meknès, nous avons opté pour 2 circonscriptions sanitaires, une circonscription sanitaire urbaine et une circonscription sanitaire rurale, là où il y a des maisons d'accouchement. Et bien sûr, nous avons eu recours un petit peu à notre expérience et nous avons choisi parmi ces formations sanitaires, c'est-à-dire le profil du personnel, c'est-à-dire le personnel qui est prêt à nous accompagner pour réussir cette activité. Et puis, nous avons tenu de nombreuses réunions avec le personnel sur place pour qu'il y ait cet engagement, donc avec les responsables des formations sanitaires et les acteurs même de la classe des mères qui ont été très très motivés pour aller de l'avant et faire réussir cette expérience. Notre rôle se limitait à l'accompagnement, à l'encadrement. Et effectivement, nous avons mis la classe des mères sur place. D'ailleurs, nous avons eu pas mal de visites des équipes de la GIK qui sont venues ici, qui étaient très très satisfaits. Et comme ça, donc, la classe des mères est là et nous pensons dans l'avenir la généraliser à d'autres formations sanitaires et pourquoi pas à l'hôpital aussi. ما عندي حتى شي مشكل، بالعكس هو تيقول لي سيري استافدي، وهو براسو ديك سمعني قلت ضراتني شي حاجه كيقول لي خصك تمشي للطبيب. عرفت كل شيء، المهم الحمد لله عرفت كيفاش ما خصنيش نولد في الدار، ولا طاح لي طونسيون خصني نطلع، ولا ضرني راسي خصني نطلع، ولا هبطات عليا شي حاجه خصني نطلع عندهم. المهم الاستشاره مزيانه، واي وقت كيقولوا لي اجي كيخصني نجي. استفدت مزيان منهم، والمهم الحمل ديالي دايز بخير الحمد لله، ما عندي حتى شي حاجه، دايز بخير. ما كنحس لا حريق لا حتى شي حاجه، كنعس مزيان كنفيق مزيان، ما كندوخش ما كيضرنيش راسي، ما فيا حتى شي حاجه، حمله عاديه الحمد لله.